السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، هانين ومتهنين يا رب العالمين. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بيا عندكم، مرحبا بكم في قناة سيدة البيت الاقتصاد والتوفير. حبيت نشكركم على دعمكم وتعليقاتكم، بارك الله فيكم. اليوم جيتكم في تقسيم راتب تاع 12 مليون ونص، 12 مليون باذن الله، راتب يعني تاع الزوج والزوجة. للاسف قالت لي ما قدرناش خلاص ندخروا، العلم عندها bébé وبالحمل باذن الله ربي يكمل لها. احنا نقولوا بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، شفناهم بعين الرحمة. رانا هنا للافاده باه ننفعوا الاخوات. كل هذا ورزقه، يعني الانسان كل ما يتعب كل ما قرا في حياته وتعب يكون الخلاص تاعو. على هذاك انسان ما يقول فلان عنده وفلان ما عندوش، لانه كل انسان يتعب في الدنيا هذه يدي اجره. هذه هي، ان شاء الله يا ربي ربي يبارك لهم. وبسم الله توكلنا على الله. هي عندها دين تاع 7 ملايين، تاع 7 ملايين. هنا نصيحتي للاخت باه تسدي الدين تاعك، انا ما نفضلش انه الدين يطول. تقدري تستغناي على بعض الكماليات وتقدري لا، يعني انا نفضل انك تزربي تخلصي الدين تاعك. واش ديري؟ انا هنا تبقى تقسيم راتب 9 ملايين ونص، تما نحينا منها الكراء هذيك خطياتك. اذا كنتي حاليا قرب وقت الكراء وما تقدريش تبداي من الاول، تتبعي اولا المبدا تاع راتب 5 ملايين، على انك عندك 5 ملايين ما عندكش 9. هذه تساعدك في الكرا وتساعدك في سد الدين. اذا ما ساعدتكش تاع 5 ملايين وحابة تزربي تبداي تسلكي الدين تاعك، هنا نفضل انك ديري تقسيم راتب 4 ملايين، يساعدك بالبزاف. هنا تقسيم راتب 4 ملايين، مليون ادخار او 500، هذه انا لاني قسمتها لهم تاع 4 ملايين، 200 طوارئ، 500 فواتير انترنت كهرباء وماء، 200 ادخار للبيت، supérette مليون اذا كوش وحليب مليون ونص، خبز حليب 200,000، cosmétique 200,000، اللحوم 400، الخضار 400 وفواكه 200، transport اذا السيارة او اجره 200، ونخلف دفتر التوفير 500. هذه كي قسمت لهم تاع 4 ملايين وكاينه تاع 5 ملايين. سمعيني مليح وركزي معايا. هنا قلت لهم انا مليون ادخار، تقدري انت هنا تاع 5 ملايين ما تخليش ادخار تتصرفي فيها، 200 طوارئ، 500 فواتير على حسب السكن او 200,000، 200 ادخار، supérette مليون واذا كوش وحليب و500، يعني مليون و500، خبز حليب 200,000، cosmétique 200,000، اللحوم 500، الخضار 500 مع الفواكه، transport 200,000 او السيارة، كذلك راتب 6 ملايين قلت هنا 2 مليون ادخار او 2 مليون supérette على حسب. اذا هنا انا كي نحكم 9 ملايين تاعي اللي تقعد لي، نحي منها 5 ملايين، هذا هنا عندي 9 ملايين ونص، كي نحي منها 5 ملايين الباقي نسدد الدين نتاعي. واذا كان الكرا تاعي قريب ندير نتابع هذا المبدا نتاع التقسيم. هنا رانا ملاح. من بعد ما نتابع انا الراتب تاع 5 ملايين ولا 4 ملايين ونسدد ديني وننظم اموري، واذا كان الكرا قريب نزرب نسلكو، هكذا ما نعيش بالديون. وخاصة اني في فترة حمل محتاجة طبيب، محتاجة الولادة محتاجة مصاريف، محتاجة للضيوف، يعني اكو على بالكم بالمصاريف تاعنا في النفاس ما شاء الله مع الضياف الى اخره. هنا نبداو في التقسيم تاعنا تاع 9 ملايين ونص. بسم الله ونبدا على بركة الله. درت لك هنا مليون ونص ادخار بنك او 2 ملايين، تقدري تخلي مليون للزوج ومليون ليك في البوسطه ما تجبدوهمش، تبقى لك 7 ملايين ونص. هنا 500 حليب لل bébé، هذه 5 ملايين لانه كما على بالنا الحليب تاع الباطا غالي، اذا كان ما يشربش تاع الباطا اكيد يعني دركا مادام قريب تولدي اكيد يعني راه فات 9 شهور ولا العام. هنا نقدر نبدا نشري له حليب كونديا تاع لحظة ولا لويا، ولا انا نفضل تبداي له، انا ربيت ولادي بالحليب تاع العلب تاع حليب سائل كونديا سائل، هذاك نبدا لهم من 9 شهور نبدا نمده لهم صحي واحسن ليهم. ندفي برك وندير، يعني تقدري تشري بال fardeau كيما هكذا. نتابع نظام الاظرفه، لو كان ما نديرش نظام الاظرفه ما يبانش عليا. بما اني شهاره، اول ما نهز الراتب نتاعي ما نتصرفش فيه، يبات عندي في الدار، نقرا عليه قران وندعي ربي يبارك لي فيه، ونقول بسم الله وكلمه واحد، نقول واحد ربي، ونبدا نفصل الراتب تاعي، نحط المبلغ تاعي ونحط الاظرفه ونبدا نظام الاظرفه. فواتير ثابتة اللي هي نبدا بها. اذا كان عندك ديون تاع فواتير تاع الماء والتريسيتي، لانه كاين بزاف شهاره يقول لك ربي ورحمته ربي ورحمته، تتراكم الديون، من بعد يهز من الراتب هذاك يدي يسلك الفواتير، فهنا يوقع الخلل. اذا هنا انا ما على باليش تسمى الفواتير تاعكم قد ما تجي، est-ce que بزاف ساكنين في سكنه كبيرة ولا في appartement، ما على باليش. هنا انا عطيتك يعني المتوسط، في شهرين تولي لك 600 كهرباء غاز، درت لك 300 زايد 100 تاع الماء. اذا هنا بعد شهرين تولي عندك 600 والماء تولي عندك 200. اكيد باش تفضل من الماء واكيد باش تفضل من الفواتير، اذا كنتو تما تقتصدوا وما تفسدوش. هنا كي نقتصد تقولي لي درتي لي بزاف ولا ماهيش بزاف، خليها في ظرف الفواتير ونسايها، نسايها خلاص. هذه اللي باه تلقايها من بعد في المدخرات، في الازمات، في مثلا حبه تكساي، حبه حاجة، في هذا اللي يشيط لك من الاظرفه تزيديه للمدخرات. عندك انترنت و flexi 400، اكيد يعني جميع البيوت ولات عندها الانترنت في الدار، ف 200 الف تاع ال flexi، عندك 100 للزوج و100 للزوجة. هنا تقولي لي انا نفليكسي تاع 200، علاه تفليكسي 200 وانتم النهار طول كامل في الخدمة؟ 100 تكفي وتوفي، 100 تكفي وتوفي. هنا 400 flexi بالوافي. الطوارئ درت لك 400، طبيب الى اخره. اكيد يعني كيما ال contrôle كاينين بلايص يديروا حق ال visite 400 450، وكاين اللي فيهم الرحمة 200 250. هنا ندير طوارئ 400. هنا اكيد ماكش راح تروحي كل شهر تتقلبي، وعندكم كارت شفاء كيما الحمل ولا يعني الولادة césarienne ولا طبيعي في ال clinique privée يدعموكم بورقه شفاء، فما تدفعوا غير 500 الف، هذه تساعدك بالبزاف. ادخار بيتي 200 الف. هنا الادخار البيتي اللي هي انا دركا باه الراتب هنا قضينا عليه، شوفي صرفناه تصريف. اذا هنا باه منا وهكا نعرف كيفاه نفضل، والشهريه تاعي ما نصرفهاش كامل في البيت، فلازمني بيت الخزين. هنا دائما اكد لكم انه كي يعود عندك كلش تاع البرمة تاع الكوزينة، كلش من مواد التنظيف اللي كلش في البيت من نديروه، نعمرو stock تاعنا. هنا وشي هي اللي يصرى اني نولي نفضل من الراتب نتاعي. كي يعود كل شيء في البيت، نهار اللي تولدي ماشي تروح الراتب هذاك direct تروحوا تقضيوه الخضرة والفواكه ولا ال ravitaillement ما يبانش عليكم كيفاش من بعد تولي تصرفي ال perruque تاعك. انا ال perruque تاعي باش نروح نشريه مناقش ولا نشريه la bague ولا نولي نصرفه في الدار، ما يبانش عليا، يعني حاشاكم مخليه من الجوايه كامل. الراتب ما كانش وال perruque ما كانش والادخار ما كانش، هنا يصرى الخلل. فنتابع الادخار البيتي لازم 200، 200 هذه واش ندير بها؟ نشري حوايج stock كيما انت قربتي تزيدي، اذا لازمك الزبدة، لازمك العسل، لازمك السكر، لازمك القهوة، لازمك لحظة. شتو كيفاه؟ اذا هنا انا 200 تاعي نشري هادو الحوايج الزايدة، واكيد راني حنشري في ال supérette. درك نعطيك كيفاه فصلت لك قضية ال supérette، والقضية ماذا بيا تشريها كيما قلت لك، من بعد تقولي لي est-ce que فادك التقسيم ولا لا. هنا ضروريات supérette 1,500,000، تقولي لي كيفاه راني مالفه ما نلحقش انا الشهر، تقولي لي 1,500,000 تكفيني؟ اكيد تكفي، راكم راس ورويس. درك نعدلك واش كتبت لك في ال supérette. ال bébé قلنا هنا عنده 500 تاع الحليب، les couches نشريوهم من ال supérette، خضار وفواكه 800 على اساس 200 كل اسبوع. لحوم درت لك 600. اللحوم درك تقولي لي كيفاه اللحوم راني مالفه ما نلحقش، واكيد يعني كتهزي 100 200 مليون راه ما يكفي والو. هذاك كيما نقولوا حنا الصرف العشوائي. حنا هنا نلتزموا ونتقيدوا ونتفاهم انا والزوج تاعي انه لازمنا نتقيدوا بالشيء اللي نكتبوه. درك تحطي ورقة وستيلو وتكتبي كلش تاعك. هنا خبز وحليب 200 الف، واذا كنتي ما تشريش ما تخبزيش. تحبي تزيدي المية تاع السميد هنا، تحبي تروحي المية هذيك تاع السميد تشريها لوز وتخبيها للحلويات، انت حره. علاه؟ كاين اللي ما يخبزوش كاين اللي يخبزوا. هنا هاي خبز وحليب 200,000، وحنا كيما هكا نخبزو اكيد باش نفضلو اللي نفضلو نديروه في السقاطه هكذا، مفهوم؟ هنا درت للزوجة 200,000، الزوج 200,000، واذا يدخن راهي توصل 500 او مليون ان شاء الله يا ربي ما يكونش يدخن. اذا هنا 200 حق يعني الحفافه، حق حوايج هكا ما دريناش. ال cosmétique عندك كل شهر تشري ال cosmétique تاعك، تسمى انت تقولي القرعة هذه راهي كبيرة تفضل واش ندير بالشي الاخر. يا حبيبتي هذيك تحطيها في بيت stock، شريها وخبيها. عندك déodorant اشري déodorant وخبيها. عندك اي حاجة اشري وخبي، اشري وخبي مع les dates بعيدة. درك انا كي من بعد نولي عندي كامل ونكمل، عندي على الاقل المونه نتاع 6 شهور في كلش، من بيت الخزين لهذو الحوايج تاع ال cosmétique لل ravitaillement، كلش تاعك عندك قيس 6 شهور. هنا تبداي تستغلي الراتب تاعك، تقدري تشري حاجة ذهب، تقدروا تخمموا في السكن، تقدروا تخمموا في اي حاجة. اما الصرف العشوائي ما يخليك تخمي في والو. هنا شافي واش قلت لك، تشري الشامبوان ما حطيتلكش ال prix، تحبي تحطي ال prix. كاين اللي تشري فينوس رخيص. انا يعني نتعب ونشقى باش نشري حاجة دير لي الهبريه ولا الحبوب في راسي ما تجيش، وباش نقول لك شري تاع 200 و300 ما تجيش، كذاك ما تجيش. راكي باش تاسسي عائلة، وليداتك مازالوا صغار، باش تنظمي امورك، يعني خير الامور اوسطها. كيما الشامبو اللي نعطيكم من قبل كالديريم ولا نظن نسيت اسمه، الشامبوان هذاك ب35,000 وعائلي. شوفوا كيفاه عائلي وذو جودة، ريحة يرطب ما شاء الله. ما يعني هذاك ننصح به الجميع. تشري وحده ب35، تشري la prix تاعو ب35، gel douche تشري واش تحبي، يعني المليحه ب35، jetable تشري sachet وتخليها، اوان تشري زوج وتخليهم. العطر ريحه، هنا الريحة ما تقدريش تشري الغالية، تحبي تخبي الدراهم تاع العطر اذا كان عندك دركا تخبي تاع العطر هذا، تخبي في ظرف ال cosmétique. الشهر الجاي تحبي تشري قرعه تاع 200 ولا تحبي تزيدي تخبي، يعني كل انسان والريحه اللي يحبها. كاينه ريحه رخيصة يعني وتشد ما شاء الله. ال déodorant هنا انا نفضل انك تشري تاع 35 ولا 50، كاينه يعني Dove والاخرى ب 80، يعني كل واحد كيفاه يحب. انا نفضل ال déodorant تاع 50 يعني داروا البركة. stick تاع 35 ولا 50. هنا تقدري تخطفي مرة غسيل، مرة look، مرة fond de teint، مرة pommade، مرة كل مرة تخطفي حاجة في المكياج. يعني انت كي يجيك عرس على فجاة تلقي روحك ما عندك والو. نهضروا سيدي نهار la salle راك تروحي للحفافه تمكيج لك وكل شيء، بصح عرضوك في الشورى، عرضوك في الكبش، عرضوك في خطبه، عرضوك في حاجة بسيطة، جاتك عمره، جاتك حجه، تروحي لازم يكون عندك ال cosmétique تاعك. درك انا ماشي على مناسبة خفيفة نروح ندفع 200,000 مكياج، ما تجيش، لازم يكونوا عندي حوايجي. هنا ما نخليش الحوايج خلاص تاعي خلاص، فكل cosmétique نقص منه. هنا ال cosmétique قلنا 500,000. هنا اللحوم كاين انسان يشري ما يبانش عليه، لا انا نفضل انك في اول الشهر تاعك تشري اللحوم تاعك. تحبي تشري 300 دجاج او 300 لحم، تحبي تشري 300 دجاج 100 مرقاز 100 سردين 100 سكالوب، تحبي تشري 300 دجاج 100 كرشه 20 les abats 80 كبده تاع دجاج و100 مرقاز. والتحديات اكيد باش ديري لها 400 كل شهر، اللي هي في العام تجيك 4,800,000. شفتي كيفاه تفصليها؟ دركا حطي ورقة وستيلو حبيبتي وفصليها تفصال. هنا كيما قلت لك لانه عندك ديون التابعين تاع راتب 5 ملايين ولا 4 ملايين، سلك الدين تاعك الساعة ويرحمها ربي. هنا التحديات تاع 100,000 تاع 10 ملايين، هنا التحديات تاع 15 مليون، هنا التحديات تاع 2 مليون، التحديات تاع 5000. شوفوا التحديات يعني ما شاء الله راني مشاركتهم معاكم. هنا نقول لك ال supérette واش تشري. شوفي ال supérette واش تشري، بسم الله ما شاء الله، يعني الخير والبركة. شوفي السميد 100,000، اذا ما تخبزيش 50,000 او بالكيلو تشري. زيت 65,000، ملح 8000، زوج شكاير. هنا قلت لك الخميره 18,000، وحده صغيرة برك. سكر 45,000. تقولي لي علاه نشري 5 كيلو كاملة؟ اكيد تشري 5 كيلو، ما تنسايش بالله راكي على وجه ولاده ولازمك السكر في المناسبات نتاعك، و le même راكي قاعدة تكبري في بيت خزينك. درك انا شريت هذه المرة 5 كيلو، الشهر الجاي تاعي 5 كيلو كي نشريها نخبيها، ما ندورش ليها، فهمتي؟ القهوة عندك 50,000 زوج علب، وإلا كنتي ما تشربيهاش تشري نيسكافي، يعني لك الحريه. لكن القهوة راهي لازم، يعني للضياف لازمك تشري. كي تقولي لي زوج بزاف، انا نستهلك وحده، الاخرى تخبيها في بيت الخزين، ما تشريش قيس قيس، لازمك تشري بالوافي. الحمص 45,000. على بالنا الحمص لازم فوق الكسكسي، فوق الشخشوخه، في المرقه، في الدوباره، في كل شيء. على هذاك لازمنا الحمص نشريو 45. تقولي لي بزاف، راني نستهلك نص كيلو، انت اشري كيلو، والكيلو تاع الشهر الجاي تخبيه. الارز هنا كتبت لك 2 بسماتي تاع 90,000 ب45,000 الكيلو، واذا كنتي تستهلكي العادي تاع 17 18,000 الكيلو، تحبي تشري 10 كيلو ب170 وتنساي راهو طلع. من قبل شريتها ب150، المرة هذه شريتها ب150، ب170. البيض هنا عندك بلاطو ب60,000. هنا les pâtes، مقارونه، سباغيتي، عيش، دويده، تليتلي، المهم تشري ب100,000. تحبي تشري الغالية ولا تحبي تشري qualité عادي كيما تاع عمر بن عمر، رجعوها Agrodiv، نوعية جيده. تحبي تشري سيم كذلك نوعية جيده. هنا الكسكسي تشري ب48,000 4 كيلو كسكسي كنزه، جوده، ما يعجنش ما يكعبرش، حاجة مليحه. تقولي لي نستهلك كيلو برك بالشهر، انا ماذا بيا تشري بالوافي. دركا انت كيما قلنا عندك مناسبة ولازم انك تربي بيت خزينك، فلازم تشري بالوافي. هنا الخل زوج قراعي ب16,000 تاع 8000، ولا كانت تشري هذيك الرقيقة برك تاع 5000 ولا 4000 كيما تحبي. طماطم هنا 2 كيلو ب60,000، تحبي تزيدي تحبي. ايزيس 75,000 تاع dose كيما قلت لكم من قبل. دركا نتيا اكيد ما تستهلكيش ليزيس بزاف، تقولي نشري قرعه برك تشد لي شهر، لا، انا نفضل dose نوعية جيدة ويرغوي ويحكم لك، قادر حتى يحكم لك 5 شهور. اذا شوفي انتي واش فضلتي، وكي تشري الشهر الجاي بيدون شوفي ثاني واش يزيد يشد لك. على ذاك انا نفضل انك تشري تاع البيدون. هريسه 20,000 حكه، صابون حجره 20,000 زوج طراف. لايف ولا انتي واش تحبي تشري انتي؟ لايف اقتصادي و10 لتر ب100,000، وماذا بيك تشريها تاع مارساي على جال الاولاد، عندهم حساسية من لومو الاخر، فهكا ما تضطرش تغسلي تاع الولاد بيدك بصابون فيرج وتشري وتغسلي تاعكم وحدو. هنا تلوحي كلش في ال machine وتلوحي هذاك لومو. تحبي تشري لوشا انت حره. جاكس 10,000، فرماج تشري ب100,000. تقولي لي علاه ب100,000؟ اكيد نتوما الميزانية مادام فيها خلل، غير انا حنطيب كراتان نجيب لي شوي فرماج، انا حندير هكا ندير هكا، فتبداي تشري طرف كبير تاع فرماج. شوفي الله يبارك، بارة كبيرة تاع 150، تاع 100,000، فيها كيلو ونص. هنا تقسميها morceau ات morceau ات، petits morceaux، وديريهم في الورق الشفاف، تحطيهم في ال porte-manger هذيك طويلة وتخبيهم، ما عندهم يجيهم. وكل ما تحتاجي طيبي كراتان ولا تحتاجي السباغيتي، مقارونه، تلقاي الفرماج تاعك عندك. تحبي تشري بارة صغيرة انت حره، تحبي تشري البيدون تاع الفرماج تاع 65 ولا 45 كذلك لك حرية الاختيار. هنا الياغورت تشري فاردو ولا زوج ب100,000، تجيك الخير والبركه. ولا كان ال bébé تاعك ياكل petit suisse، اشري على ضربه، شري على ضربه وحطيها في الثلاجة وقراي la date تكون بعيده. هنا كذلك العصير والجازوز مناضه. اكيد مادام كاين خلل الا كاين في هذه المشتريات. هنا نفضل ان 100,000 نديرها عصير وجازوز، تشري بالفاردو. جافيل تشري 25,000 5 لتر تاع dose، هايل ويطول. نشا نشري ب10,000. هنا كتبت لك شوي حوايج تاع حلويات، منها انكم كي تتشهاو حاجة ولا تلقاي حوايجك في دارك، ماشي تدزي تشري، تشريهم من ال supérette. كي نفس القضية تشري كلشي مع بعضاه. واذا ما تستهلكوش الحلويات تنقصي المصاريف للزياده باذن الله، كل مرة تخطفي حويجه. نشا 10,000، خميره الحلوى تشري ب5000 تاع نواره، vanille تشري ب5000، ال pâte هذيك تاع la vanille ثاني تشد ما شاء الله. زبدة تشري زوج علب ب36,000، كاكاو 10,000، مربى تشري كيلو ب24,000، الزهر 10,000، شوكولا دادا او اي شيكولا ب35,000. هنا الشيكولا تقدري تشري تاع الوجدان، نوعية جيدة، بصح فيها 250 غرام 25000، فهي تخرج لك شيكولا دادا احسن. لكن كي عدتو راس ورويس هي تاع الوجدان يعني qualité وبنينه، ما نكذبوش على بعضنا، هي دادا بنينه لكن يعني هذيك احسن. انا لاني نخدم بها للناس فنشري هذه. هنا عندك 1.5 مليون قضينا عليه. هنا عندك كاوكاو او مكسرات الحلويات للنفاس 100,000، اكيد راهي بقات شوية مصروفه، تحبي تزيديها للحمل والولاده، تحبي تزيديها لل supérette، تحبي تخليها ديروا الادخار 2 ملايين ماشي 1.5 مليون، كيما تحبي. انا هنا يعني مجرد اني نساعدكم ونعطيكم اقتراحات، وممكن حاجة ما تولهتيش ليها انا نولهك. هذه هي. هنا كما قلنا les couches ثاني راكي تشريها هنا les couches تشري بالعلبه الكبيرة تاع 80,000، هذيك هي تجيك زاكية وتطول لك. نفضل انك في اول الشهر تشري 2 ولا 3، اذا تستهلكي اكثر اشري 4. شريها في ال supérette. les couches وحدها 300 ولا 400، les couches وحدها 300 ولا 400، هذه تشري، لكن تشري الكبيرة. هذا مكان البنات، ان شاء الله يا ربي يكون نفعك التقسيم تاعي او عطيتك فكرة. لازمك تنظمي امورك وديري الاظرفه كيما تاع الحمل والولاده، كيما تاع كل شيء، supérette، اي حاجة لازمك تلتزمي بنظام الاظرفه. ان شاء الله يا ربي نكون نفعتك باش الفيديو ما يكونش طويل. اذا ما فهمتيش حاجة ولا زيد خلي لي السؤال. ان شاء الله يا ربي هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساوش البنات دعمونا ب j'aime وتعليق. بارك الله فيكم، مع السلامة.